صندوق، تفضل. صندوق. يا سلام، يعني ريحه بتنعش القلب، والله العظيم ريحه بتنعش القلب، بتاخذ العقل. ايه ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. خصوصي هذا البرغل لشو؟ لو سمير الركب. ايوه. هلا خلصنا تقطيع الكوسه، هلا بدنا نحطهم بالطاجن هون. بسم الله. هلا بدنا نساوي الكزبره. يلا فيها شوية. عندي هون حزمة كزبرة غاسلتها، وهلا بدي اقطعها. الله يستر فيكي عم تسويتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الناعمة وسط يعني. هلا خلصنا الكزبرة، بسم الله. هلا بدنا نحطهم بهالصحن. وهلا بدنا نبلش الطبخة، وامشوا معنا على المطبخ. اتكلوا على رب العباد، يلا قولوا الله. انا هون هلا بدي اطبخهم بالزيت الزيتون. في ناس بيحبوها باللحمه، في ناس ما بيحبوها باللحمه، انا جوزي بيحبها بالزيت الزيتون. الكوسايات، بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بدي احط لهم معلقه ملح صغيرة ورشة فلفل، وبنستناهم يستووا نص سوية، مو سوية كاملة، لأنه نحط البرغل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. ولا بنرجع لكم، بس هون معي كاستين برغل غسلتهم وصفيتهم. كل كاستين برغل بدها كاستين مي، الكاس الشرب اللي عندكم بدها كاستين مي برغل. وهلا بدي احركهم مع الكوسه عشان يغبوا هيك شوي من زيت الزيتون قبل ما احط لهم النصبه. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وانا هون هلا عندي 4 كاسات مي، لانه كل كاسة برغل بدها كاستين مي. هلا بدي احط لها معلقه صغيرة ملح، كل واحد هو شو بيحب يملح يملح، نحن بنحب الملح وسط، ما بنحب الاكل مالح. وهي رشة فلفل كمان. ولا بدي احط هذا المكعب ماشي، وحركه. بسم الله الرحمن الرحيم. وهلا بس يستووا بنرجع لكم، لسه عم نحط لهم الثوم والكزبره ونغطيه. ما شاء الله، هاي ما شاء الله استووا، ما شاء الله. هلا بدي احط لهم الثومات. بسم الله. وهي الثومات، راس ثوم كامل دقيت اللون. بسم الله. هلا بدي احركهم. بسم الله ما شاء الله على هالروايح. شو رايك يا علاء؟ الله يسلم جاتك يا عمي. والله ما شاء الله على هالريحه، عن جد روايح تاخذ العين. وهلا بدي احط الكزبره. بسم الله الرحمن الرحيم. وهي الكزبره. هلا بدي احركه. بسم الله الرحمن الرحيم. وهلا بدي اخليهم شغلة دقيقتين ثلاثة وبس. طبختنا. وهلا بدي اسكب لجوزي شان يذوق. طيب يلا اسكبي لنشوف. شو رايك شو هالروايح؟ اي والله، والله ريحه ظريفة. ما شاء الله على هالروايح. اخ منك يا ام وائل، اخ بدك تسمينا انت يا. ما شاء الله. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. شو شوي يا سلام على الريحة. ما شاء الله، هي لبن بخيار قدامها. والله الريحة بتفتح النفس. بسم الله ما شاء الله. اي والله. هات صندوق، هات صندوق. يا سلام، يعني ريحة بتنعش القلب، والله العظيم ريحة بتنعش القلب، بتاخذ العقل. اي ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. خصوصي هذا البرغل لشو؟ لو سمير الركب. ايوه ما شاء الله. ايه. هي الأكلة ايوه مفيدة. مثل ما قلت لكم بأول فيديو، أكلة الدراويش والطفراني، والله ظريفة وطيبة وعين الله حولها. ولا تنسونا من تعليقاتكم واللايكات، لا تنسوا باللايكات والاشتراكات، الله يرضى عليكم الاشتراكات، شاركوني بالقناة ما تخلصوني. الله يعطيكم الف عافية.